السلام عليكم، مرحبا بكم. محلات نجمة بيضاء. دقيقة برك نعطيكم les modèles اللي دخلوا جدد. هذه السلعة اللي حنعتها لكم دخلت الصباح. كاين هكذا موديلات برك اللي يخلصوا فيهم les pointures. درك نعطيكم à peu près واش دخل. نطلع شوية برك. هيا بسم الله، نبداو بهذا ال sabot. جا هكذا ب lanière في ال tonneau هذا. دير 165، فيه ال noir، فيه ال doré beige، مش doré beige. لا ما تزربوش، الله غالب اختي. اللي يجي طل شفنا في الحانوت، لا ما تريبونديوش على les messages. اللي يجي شفنا في الحانوت، الله غالب اختي، هذو اليوم تعذرونا، الله غالب تاع الصح. فيه هكذا ال rose، فيه ال blanc. انا des fois ما نخلصوش من الساعتين تاع الصباح. هذا يدير 185 في ال talon جديد هذا كريستال. كمل ال blanc، خلصت فيها les pointures، خلصت مرة ال blanc. ها talon cristal triangle هذا دير 185، فيه هكذا l'argent، فيه البرونز. شني هذا حطيناهم صباح، شني كاين مازالوا فيهم les pointures، كاين ما بقاوش فيهم les pointures. فيه هكذا ال noir وفيه ال doré. هذا يدير 185. يا ربي يا كاين هذا يدير 165. فيه هكذا، فيه هكذا. قلنا لكم سامحونا برك على les messages، ما ناش ريبونديو، الله غالب. فيه noir هذا 165. كاين هذا ثاني 150,000. فيه هكذا، فيه noir. فيه ال noir. يعني ال live تاع اليوم retard. فيه البيج وفيه ال blanc. هذا 150. وين ثاني يدخل اليوم برك. ها هذه الصندالة تاع الخيوط. هاي كيفاه جاية بالخيوط، دير 165,000. فيها ال blanc، فيها ال noir، وفيها couleur troisième rouge مش خارجة، من بعد نشوفها. كاين هذا ثاني في ال talon triangle. ها كيفاه جاي transparent من قدام simple ويتقفل بالخيوط. هذا يدير 185. فيه هكذا noir، فيها البيج، وفيه الموف، وفيه ال blanc. ال blanc مبقاتش فيها les pointures، خلاص بقات غير 40 برك، وكان noir. هاك فيها جاي modèle بال croco. هذا 185. كاين هذا دير 165، 175. هذا فيه هكذا وفيه ال blanc وال noir وال maquillage. كاين ثاني هذا الموديل هذا هكذا بلاسيمة جديدة، هذه يدير 185,000. فهم les couleurs اللي فيه هذا باه ما نطولوش برك. في quatre couleurs. كاين هذا ثاني يدير 185، هاهم les couleurs اللي فيه. كاين هذا تاع الخيوط، راهي دخلت وشني دخلت حاجة قليلة، ما دخلتش حاجة كبيرة. هذه تاع العالية تاع 185، فيها trois couleurs، وال plate تاعها تاع 150 فيها quatre couleurs. هذه تاع 150. سبيدريات دخلوا ثاني موديلات، كان يبقاو les pointures، كان ما بقاوش، كان هذا تاع 170 هكذا. كاين ثاني هذا ثاني وزاد دخل في quatre couleurs. même l'Adidas ما نعتكوش parce que بزاف les modèles مبقاوش فيهم les pointures. نروحو برغينا تاع صغار، دخلت هذه هكذا دير 60,000، هاهم les couleurs اللي فيها. ودخلت هذه من 24 ل 29، وكاينه هذه من 30 ل 35. lanière تاعها جاية هكذا شغل است تلبس بلاستيك. هذه دير 80,000، هاهم les couleurs اللي فيها. فيها بيج، فيها rose هكذا، وفيها blanc. هذه 60,000، هذه 80,000. وكاينه هذه ثاني سواري دير 60,000. الصندالة كاين هذه تاع 120 فيها les modèles، وكاينه تاع 100 اللي ما فيهاش lanière، وكاين هذه ثاني 120. المهم هذه فيها les couleurs rose، noir، هام les couleurs تاعها بيج، فيها 4 ولا 5 couleurs. هادو صنادل plat. واش نديرو يا ربي؟ لاديداس ثاني دخلوا هكذا موديل شنو خلاصوا les pointures فيهم، مبقاوش les pointures. روحو دوكا للبشامق باش ما كاين هادو تاع 90,000. هذا دير 90,000. دخل هذه المرة في les couleurs soirée و les couleurs normales. هام les couleurs soirée و les couleurs في ال mat. هذا دير 90,000، فيه هكذا noir، فيه البيج، فيه ال blanc، هام les couleurs. كاين هذا ثاني تاع صباع 80,000. اليوم تالمو السلعة معلقة ما قدرتش كيف نعتها لكم. هذا 80,000، هام les couleurs اللي فيه. باش نعقب لكم هكذا برك باه يبانو les modèles. كاين هذا ثاني 80. هذا ثاني 80,000. كاين هذا ثاني هكذا. كاين هذا ثاني تاع الاخر جاي لهنا عالي، هذا يدير 80,000. هام les couleurs اللي فيه. كاين هذا ثاني تاع السلسلة، خلاص ال noir تاعو، بقات غير ال rose وال blanc. هاي ال blanc تاعو. كاين هذا ثاني 80. كاين هذا تاع السلسلة ثاني اللي وزاد دخل منه هذا. هذا او دخل منه les couleurs، هام les couleurs تاعو. لا ما فيه les couleurs بزاف مازلنا ما علقناهمش، في les couleurs soirée و les couleurs normales. هذا كاين هذا 60 ثاني، هذا تاع الكتان. كاين تاع الظفير هذا ثاني 60,000. هذا تاع سبت 60 ثاني. كاين هذا تاع العقدة وفيه les couleurs ثاني 60. Les couleurs تاعو. كاين ثاني هذا تاع سباتي، هذا داير 80. mais حبيت نعطيكم هكذا لمحه خفيفة برك. كاين هذو ثاني العالية، la semelle العالية هذو يديروا 90. يا ربي شنو اخر. Les ballerines، les ballerines ها دخلوا هذا ثاني هكذا. كاين هذو تاع الوردة ثاني تاع 60,000 هم دخلوا. هذو اللي منك 60,000. الله يبارك فيك. المهم هكذا، وصحة فطوركم والسلام عليكم.